DZ رانا في طريق رزيو عند بوفاطيس. بوفاطيس راك فاهم كيف. شوف la nature، شوف راه تشوف les sachets بورسات. شوف شوف راه تبكي الارض منا، والله لا راه تبكي. شوف les sachets، شوف les DZ، les DZ قارينا باش نوروكم نظرة شابة منا. هذا c'est un lac المغني، طريق رزيو، طريق مستغاليم القديمة تانيك. بكري ملي كنا نروحو لمستغاليم كنا نقربو هذا الطريق، طريق الفلاحة. شو ما شاء الله الأرض تاع الفلاحة. Lac ما شاء الله. هو اللي عنده الاسم تاع هذا ال lac يحطه هنا في ال commentaire. طريق مستغاليم القديمة، طريق مستغاليم القديمة ارزيو. سلموا على ناس ارزيو، ناس مستغاليم، ناس موسطا، وناس ارزيو. عنده الماء DZ. هنا رانا غاديين لقديل، Montagne des Lions وقديل. شوف النظرة الشابة. بصح هذه باقي يديروا لها الماء منا والماء منا، وحنا في الوسط والله. وال chanteur مش كاع راه داينا. الطريق هذه ما فتناش مع المغني. راكم تحوسوا معنا بلادكم. هادو je pense قدو même يربوا فيهم الحوت المغني. ياك. ديروا des bassins تاع الحوت. تاع الحوت. Oui. Les DZ رانا في قديل. قديل. ونسلموا على كالكو امين اقديل، كالكو بغلا، كالكو اقديل. نسلموا على خونا امين، واحد من المتفرجين تاعنا المتتبعين les vidéos تاعنا، خونا امين. رانا في قديل اخويا، كاش ما نهار نجيو نشوفوك امين. انا في قديل اخويا، ما شاء الله على قديل. شوف منطقة شابه مليحة فلاحية، دخلنا في واحد ال ferme، واحد الرشقه، واحد ال charme، هذيك العفسة تاع الماء، الماء فيها بزاف. تمشينا في وسط الماء ما شاء الله. ها نظرة شابه قديل. داير quatre قدامك 31. هذه هي الرشقه تاع البلاد. هذه هي الرشقه، هذه هي الرشقه خو. هيا قديل خو، سلموا على ناس قديل، ناس وهرن. اميره المغني في قديل، في قديل. Oui امين. انا مسلمين عليك بزاف امين وناس قديل. Oui تعرفوا ببلادنا. جيبوا شوية تاع خضر تاع كريشتال، جو فيهم تاع مسقيين بالعين تاع العنصر، عندهم لذة. La salade وحدها، la salade frisée، الكروطه، الطماطم، شحال الساعة الخضر تاعها راه 12 غير ربع. لا حضرنا وقت الفطور. مسكين. Eh oui. كريستال مليحة تانيك في رمضان. تروح par exemple la matinée تشري الحوت تاعك وصوالحك، وتجيب تانيك كذلك تجيب الخضر تاعك والفواكه، وهذاك le petit marché sympathique فيه plein de couleurs. Oui يشلو غير تما، كاينه واحد هذيك العين هذيك تاع العنصر من الجبل تجي، ويشلو غير تما، يشلو الخضرة تاعهم. هاك تشعل الخضرة هاك ما شاء الله. وكاين الحوت، كاين un port. Kristel, c'est un village de pêcheurs. باش نفهمكم les DZ. بلاصتها شابه هنا كريستال. شابه كريستال. ودرنا petite نحبسو هنا نديرو لا اي هذه. 12. اي هذه البلاصة هنا. Les DZ, رانا في قديل، درنا petite pause باش نوريكم قديل. Qui dit قديل dit كريستال، qui dit قديل dit وهران، مدينة وهران. نسلموا على ناس قديل بزاف، ما شاء الله. قديل normalement رانا في la place principale تاع قديل، منطقة فلاحيه، منطقة زراعيه، فيها المباني القديمه. قديل ما شاء الله très sympathique, j'ai bien aimé. عجبتك قديل المغني؟ لا، شابه. والله لا، ما شاء الله على قديل. مدينة صغيره. الله يبارك. شابه ما شاء الله. فيها قويه، مليحه. Ça fait plaisir. والله ونسلموا على خوتنا تاع قديل. Bonjour مغني. وا bonjour. درنا petite pause هكاك باش نوريكم شوية قديل. شو المباني القديمه، شوف مباني تحس باللي عندها تاريخ قديم. شوف الحمام ليا. ما شاء الله عليك قديل. Bonjour مغني. هيا تحركوا. انا toujours في قديل، ما شاء الله كلش كاين، الحوت كاين، الخضر، قديل فيها كل شيء. الحوت bien sûr هنا تاع كريستال، والخضر والفواكه تاني la même chose تاع قديل فيها الجهة اللي منا. قديل انا c'est la première fois نجيها. انا تاني. ما كاش عندك حاجة اللي تجي عليها؟ C'est la première fois. Ça fait plaisir. والله. شحال باقي لنا الكريستال المغني؟ واحد 10 كيلو. واحد 10 كيلو بعيد على الكريستال، غادي نروحو tout droit. قديل كركو قديل. قديل هيا كريستال. 10 كيلو. 10 كيلو كريستال. سيدي بن يبقى. Les DZ, رانا toujours في قديل. كاينه une petite forêt هنايا très sympathique. Voilà قديل ما شاء الله. راكم تحوسوا معانا بلادكم les DZ. Voilà قديل. هذا بكري كنا نقلعوه من الشجرة و des fois نلقوه طايح ونضربوه على الارض، يطيح منا هذيك الزريعه كحلة صغيرة غير رقيقه ناكلوها. ايوي الصنين مانيش على يقولوا لها كيما هكاك ولا نسيت الغالب. Voilà انا بارطاجوها معاكم les DZ. Voilà الزنين. والله باش كنا نديرو له المغني، كنا نضربوه على الارض يطيح في داك الزريعه، في زريعه صغيرة كحلة تجي كحلة. هذا كان ما شدينا فيه السنين. الزنين يا حسرة على الزنين. الزنين كان بكري كانت الناس كان تستغله. والله لا صح. الشر والو c'est fini avec des trucs simples. وكنا كما قال لك كنا مستغلينهم والفوائد فيهم فوائد. هذا اللي يكون فيه فائدة هذا. خلاص. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est 20 ans? واه مسكين. كريستال انا جايين.